الجامعة. طلع يا شيخ، طلعت منها عفوية يعني. طيب يعني كنت بقول لك يا شيخ عادي، فيش فيها اشي. ايش هذا ابو الشباب؟ هذا القانون الجديد، مش عارف فيه انت؟ اي قانون؟ قانون جديد بدل النص شيكل هدول. ايش هذا؟ ايش؟ نص شمع؟ ليه ده؟ نبيعهم. ايش بتفكر؟ طيب تفضل، هاي الاجار. ايش في نص؟ اي نص؟ في كمان نص شيكل. ليش؟ ايش ب2.5 المواصلة. لا يا زلمة. ب2.5. طب انا معي قانون جديد هذا. طب انا مالك؟ طب انا معي المواصلات على قد الجامعة والله. لا والله يا خال، والله ما بتوفي، ما طيب، نزلك بتوفيش. معي القلم هذا تاخذه بدل النص؟ ها بنبيعه. هيو نص شيكل كمان بنبيع. يا ابو شباب انت اللي ورا. قبل شوية يعني انت بتقول لي يا شيخ، شايفني شيخ يعني؟ انا عارف، طلعت منها عفوية يعني. طيب بترضى انا اقول لك يا شيخ؟ وش فيها عادي يعني، المرة الجاية بقول لك يا سواق، خلص تزعلش. احسن من سوي من شيخ. خلص ماشي، بلاها الشيخ يا سيدي. طب والقانون هذا له زمان تاع الصابون وتاع الشمع؟ لا والله نزل جديد نص شيكل. من وين بدنا نجيب نص شيكل؟ بنحط زي هيك على السيارة بدل النص شيكل. قديش بتحسب لي الاربع شمعات؟ بنص شيكل بحسب لك اياهم. والله ما شاء الله الاسعار عندك رخيصة. يعني هاد بالمحلات بشيكل. احسن من السوبر ماركت. ما شاء الله ما شاء الله. والله انا بقترح عليك انك يعني تفتح لك مول. والله مول. هي حكومتك هيك بدها. والله لو تفتح لك مول كويس. ايش بدنا نعمل؟ لا ايش المكياج هذا؟ هذا للبنات. في بتقول لك لا نص شيكل بشتري فيها، بتقول هاي في مكياج اذا بدك. ما شاء الله، يعني حاسب الحساب الكل. كل شيء، لا الصغير ولا الكبير، لا طالب الجامعة. ما شاء الله. ليدم كله كله. والبامبرز هذه لمين؟ كله كله. هذه بعين الله، بعين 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 الله. ايش بدنا نعمل؟ نطلع. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لا اله الا الله. مش بكفي قصة الرسوم الجامعات مغلينها والقصة خليها على ربك. أنا أبوي عنده 3 بالجامعة. بتحكي جد؟ والله أنت بتحكي على قدرك برضه، احكي على السواق يعني. يعني أنت عندك زي ما بتقول جامعات، ما السواق الثاني عنده جامعات وعنده مصاريف وعنده خرابات للسيارة. كم من هان لشباليا؟ ب2 شيكل ونص. أنا بركب دائما بشيتي. لا غليت، صارت بزيادة نص شيكل. بعدين بشيتل مش شيتل ونص. ب2 لجباليا من الأول. بشيتل. لا يا عم. علينا عاد. ب2.5. أنا بركب بشيتل. لا يا عم، ب2.5 المواصلة. لا، ما وقتها قديش كانت؟ كانت ب2. والله كنت أركب بشيتل. لا يا عم، ب2 المواصلة. بدك تعلمنا شغلنا كمان؟ ما أنت جاي تتنمرد علينا؟ إيه. ب2.5 يا عم المواصلة. بشيتل، إيش قلت؟ يعني اديك 3، طيب كيف بدك تديني النص شيكل؟ هاي برجع لك حاجة من هدول، شوف ايش طب ينفع انا اخذ نص شيكل ليدن وبنص شيكل شمع؟ تدفع حقه يا اخي. ها هيهم وقعوا. ها ها والله ما احنا عارفين في ايش نثبتهم. ايه؟ جيت يا عمي بتجيب 3 بتاخذ حاجة من هدول. بدي حاجتين. بنفعش. طب ما يعني من هان لشباليا بشبتات شيتل؟ ب2.5 يا عمي، مش كانت ب2؟ أنا لا تنطرتها بشيتل. يا عمي طول عمرها ب2، صارت ب2.5. يا عمي أنا كنت أركب بشيتل. إيه علينا عاد. طب ماشي، أنا بدي أمشي معاك إن أنا بدي أدفع 2 شيتل ونص. طب أنت لقيتها بزيد له نص شيكل، البامبرزة هذه بدي بامبرزة كبيرة بدالها. يا عمي هيها هيها، مالها هذه هيها؟ صغيرة. يا عمي منيحة. أنا صغيرة مش عجباني. خذ لك حاجة تانية، هي في إشي ولا تاني. شو ايش التينة؟ التينة بكم بنص شيكل شمع؟ هي يا عمي، هي بكم من شمعة؟ ايوه. 4؟ أرخص من الدكانة كمان. طب هات هات هات، هات خذ 3 شيكل خلاص. خذ خذ خذ، هات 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 شمعة. هات هات الشمعة، ايوه، عشان زي ما تقول عندنا بتقطع كثير الكهرباء. بدنا نضوي. ايوه ايوه. بتضوي هدول، معك ولعة؟ لا والله يا عم نبيعش ولعات احنا. يعني انت فاتح سوبر ماركت في السيارة ومعكش ولعة؟ انت بتشول، ايش انت بتشول يا راجل؟ اعمل نصاص في الدار وخلصنا. يا عم بنفعش. يا عم ايش بنفعش كلام؟ انت ليش بتقتنعوش؟ انت بدكم تضحكوا علينا ايش؟ يا عم اسكت انت الثاني، مالكش دخل في الموضوع، بلاش اسكت بلاش اقوم في بطنك انت. تعال تعال يا عم. طب اسمع اسمع، بديك 3 شيكل وبنزلك تعونك. انت تعطيني 3 شيكل وتنزلني في جباليا؟ انزلك في جباليا واوصلك على حسابي؟ مالكو يا عم انتو مالكو؟ انت اللي إيه؟ مالك يا راجل؟ على النص شيكل بيعملوا لي قصة. طب اسمع اسمع، اقول لك شغلة، اقول لك شغلة، هذا الشمع، هذا الشمع بشمع بولع؟ لا بولعش، منظر هذا بس بتحطه منظر. وش بدي فيه منظر؟ ايش بدي فيه؟ ايه علينا عاد. اسمع يا عم الله يسهل عليك، انزل انزل انزل، تعال خذ هاي مصاريك، تعال خذ امسك يا عم هاي مصاريك وروح، امسك امسك روح. هات. الله يخليك يا ابو الشباب، بدنا تاخرت على الجامعة وانت بتلفلف بتدور على ركاب، انهينا. طيب يا عم شوية بس، انت شايف شوية، خذ لنا واحدة وبواسطك شوية بس، بعينك الله في دقيقتين. هاي في حجة خدها وان شاء الله بتطلع. وين طالع يا حجة؟ طالع وين يا حجة طالع؟ طالع يما على المستشفى. اطلع اطلع مستشفى الشفا يما. اطلع يا حجة. السلام عليكم يما. السلام يا حجة. اهلا وسهلا بيك يما. ايش مطلعك في المطر يا حجة؟ والله يما رايحة بنتي ولدت. بدي اروح اشوفها في المستشفى. طيب. حكوا لي اروح، فقلت اطلع على الخط عشان اروح على المستشفى. هي ساعتين واقف يما. الحمد لله على سلامتها لبنتي. والله ساعتين واقفة يما، مش ملاقية ولا سيارة. طيب يلا كل سيارة كلها مستشفى. هيك روح روح يا حجة. بعين الله يا حجة، بعين الله بعين الله. أشم يما ها من هلا المستشفى. شيكل ونص يا حجة. كانت بشيتل يما؟ صارت بشيكل ونص يا حجة. طب ما هي كانت بشيتل يما، كيف صارت بشيتل ونص؟ في نص، صارت بشيكل ونص، بطلت الشيكل. أبي يا الله يرزقك، الله يرزقك. استنى يما اقول لك اياهم من عب، استنى. خذ راحتك يا حجة. خذ راحتك. هيا ما نسيت. ايش بدك تديني بالنص شيتل؟ معيش رصاص يا حجة، شوفي هي هنا ايش بدك؟ خلص يما، خلص يما، اديني اديني بامبرزة. خذي يا حجة. هات فرجيني بامبرزة يما. خذي يا حجة. ايش بامبرزة صغيرة يما، بتيجي عقد مولود؟ بتيجي بتيجي يا حجة. مولود لسه عمره يومين. بتيجي يا حجة. يعني بتيجي يما؟ اه. طيب يما، الله يرزقك يا رب. الله يرزقك يا رب. الله يخليك يا حجة. خلص نزلنا عندك، يديك العافية. الله يسهل عليك، غلبناك. حبيبي اخذت مني القلم. طيب بسيطة. وين الله سلام. احنا قد قلم يما. يما. نعم يا حجة. بتعرف وين المستشفى؟ هين وصلنا يا حجة، هيو هنا. هنا لقدام؟ هين وصلنا. عباب المستشفى يما، الله يرزقك. هين عباب المستشفى يا حجة. عباب المستشفى، الله يرزقك يما، نزلنا عباب المستشفى. توكل على الله يا حجة. الله يرزقك يما، الله يحفظك يخليك ويحفظك يما. السلام عليكم. السلام عليكم. يلا بامبز، يلا بسكوت، يلا شمع، يلا شمع، يلا بسكوت، يلا ريحة، يلا صابونة. وين طالع يا اخو؟ وين انت طالع؟ ليش هذا انت تبيع على الساعة؟ والله قبل ما نخلص هذا. بكم هذا؟ شيكي. وهذا؟ بشيكي. وهذا؟ كل شيء بشيكي. كل شيء بشيكي. كل شيء بشيكي. شيك. يلا خذ يا محمد. بدنا شمع تعرف. خذ شمع. اي واحد. هات يا عم، لا يا عم بدفعش شيء. يا عم بس اسالك. ايش بدك انت بس؟ بس اسالك سؤال، ليش عملت هذه البضاعة ما عندك سيارة؟ طب ما هو قبل ما ابيع هذول، قبل ما نجيب الركاب بيركبوا وبنبيع هذول وبنتساهل. ليش يا شغلانة السيارة بطلع اجيب راس مالها؟ عشان فيش انصاف. طب خذ خذ خذ. اي واحد، اي اثنين. خلاص معيش مصاري زيادة، خلينا نروح. خلص خلص، شيل هذول، شيل هذول، حط الشمع، حط هذول وخلاص. ها كمان هذول. هاي هاي خلص ماشي. يلا يلا. بدك كم راكب ضايل معك خلينا نمشي؟ يلا اطلع اطلع، بنحمل فيكم، خليهم هذول بنبيعهم في الطريق. خليهم على الكبوت.